السلام عليكم. وعليكم السلام. تكلم ابو حيب من نجف التارك، ماكو غيري، قائد ومؤسس فرقة الجيار. ابو جابوني الولاد ابو درع كبير النجف، والولد متقلب كلوز جابونا حكم بيناتهم. ابو درع قابل بيه؟ ايه ابو قابل يكتب حيب من النجف، انا ابو درع. اسكن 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 يمك صاد. ابو متقلب قابل بيه حبيبي؟ بريك اليوم والله اكيد. كفو منك حبيبي هذا القبول. ابو متقلب كلوز طاحت عليك النقطة الأولى. حب خصمك ابو درع كبير النجف سبت لعثمت بالمفردة. حب قابل بيها النقطة الأولى؟ ايه حبي قابل. تمام. ابو تحكيم حق الله. حبي تارك. تمام يا روح. هسه النتيجة 1-0. ابو متقلب كلوز نزلت عليك النقطة الثانية. خصمك ابو درع كبير النجف السبب تأخرت بالدليل. قابل بيها؟ حبي قابل. تمام حبيبي. تحكيم حق الله مو؟ حق الله حبي جونان كاس 2. أحب 2-0. نتك ضعيف يا بنتك. تمام هسه النتيجة 2-0. والسلام عليكم. وعليكم السلام. الصاعد المايك ابو حيا بن النجف التارك. ابو صار شد بين الولد الاثنين، ابو درع كبير النجف والولد متقلب كلوز. قبلوا بيه حكم وبصمات موجودة وشدوا الولد. طبعا نازلة نقطة أولى على الولد متقلب كلوز قابل بيها، والنقطة الثانية قابل بيها، والنتيجة 2-0. ويا عمر الولد نته كلش كلش ضعيف. حاكيته قلت له نتك ضعيف يا معود، والولد قب عليه وسباني. انتم تدرون ترى اللي يسب الحكم خضوع يا بعد دقات قلبه وقلاقيل زبي. وان تم خضوع الولد متقلب ولد ابو درع في النتيجة 3-0 من الرقبة. يا عمري ابو درع عندك شي تقول؟ ايش هالقهوة هذا الشدوة يا ابو درع تحكي صدق؟ ايه حبي اقول له عندك بالفطاح ما عندك بيك انا وطيز امك حاربين شلون تشيل وتبلع لا يوم قطعة يوم تحكيمك حق الله. وللعلم انا معتزل ولو طيازي يقمزون علي عداد ودي العتاد السوالف. كفو منك كفو منك حبيبي ابو درع، بس بعد لا يشد ويا احداث لا نتهدى لا يعرف يشد.